اه. عمرو ايه؟ انت عامل ايه؟ انت عملت اكونت جديد؟ اها فترة. فاكراك يا اخويا، بس انا كنت ماشي لسه فاتحه. طب افتح تجليس. انا فتت دورة اعدام فترة. فاكره ايه؟ دورة اعدام. مين؟ فتي اعدام، دورة اعدام. ماشي يلا تجليس. بس احكام يعني برضو لذيذه يعني، ها؟ لذيذة يا عديدة، اعدام تيوت. ان شاء الله ما تكسبش. لا بطل قرف بقى. ما تجيش وانا قاعده، الله يبارك لك. ها؟ ليه تف وتنف؟ انا ما بحبش كده. تربل. انا لسه هتصح. تربل يا حبايبي. تربل يا حبايبي، بالله عليكم حد يساعدني. تبر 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 لا يا اخويا، قبل كده قلت له راح عمل حركه ببقه. والدفاع. ها مين؟ ها. لا يا عم مفيش حاجه، ركز مع اللي عندك. احيه. انت بتشكر في رمضان ده حرام، ده 40 يوم بقك يبقى نجس. انا طايد يا حديدي، انا طايد مطري. حرام حرام، ما تشكرش كده، حرام. متحراد التخرة، متحراد هي التخرة تنظف العروض. انا معاي يا ابني 40 يوم بقك يبقى نجس. ندت ها. حيه. فرش. البد ندت اللطيف ندت. ما كيف هنزل مش هلعب. بلاش الشخر بالله عليك. اما انزل يبقى اشخر. بالله عليك ما بحبوش. يا باتا وين متور هاي التخرة؟ وين متور انت اشخر زي ما انت عايز لما انزل. بس يا باتا انا حدي معاته، انا حدي معاتت يا باتا. وين متورة؟ وين متورة التخرة ندت؟ معلش وين؟ معلش سامحني، بلاش الشخر. الله وين يخليك. بهي تتاب، بهي تتاب انها متورة. وين بهي تتاب التخرة؟ معلش وين؟ يعني حاول تمسك نفسك. حديتي التخرة وين مكتوبة بأي تاب انها ممنودة؟ وين؟ مين؟ والله احنا سمعنا كده وابهاتنا كانوا بيفهمونا كده. بعد حديتي لما ننزل هنبقى نروح الفتوى انا وانت للشيخ الفتوى نسال. معذورة، انت معذورة. الله يكي الفيم تخط الفيم اوتي ما يتحتتون من التخرة، ما بيرتي تاني تحتت. برضه بتشخر. انا على فكره مش اول مره اسيبك اوضح لك يا حاد، اوضح لك، اوضح لك يا حاد. يا حبيبي ما تشخرش يا بابا. ما تشخرش يا بابا. مش لذاذه منك ان انت تشخر عشان تلم جمهور، ده حرام. ايه يا حاد مارت يا حاد عمر ايه؟ انا هنزل عشان انا ما بحبش قله الادب. يلا. انت فاتر ايه يا حاد؟ تخرة طبيعية.